سبيل الدموع سبيل مريح. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. मुसलसल नाकामियों, घरेलू परेशानियों, ख़ानदानी झगड़ों, माली मुश्किलात, सुलगते मसाइल, रिज़्क़ हलाल से महरूमी, दम तोड़ती उम्मीदों, ज़मीन बोस होती आरज़ू, तड़पते अरमानों, ससके ख्वाहिशों, रूहानी ना आसूदगियों और उलझनों से निजात के लिए शरीयत के दायरे में ज़हनी, नफ्सियाती, रूहानी और जिस्मानी बीमारियों की मुकम्मल रहनुमाई। प्यारे दोस्तों, ये इसमें आज़म वाली दुआ सुबह और शाम एक एक दफ़ा ज़रूर पढ़ें, बावजू होकर एक जुम्मे से दूसरे जुम्मे तक। आपको जो भी मसला पूछना है तो कमेंट में ज़रूर पूछिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि सलातन कामिलतन व सल्लिम सलामन ताम्मा अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अल्लज़ी तुनहल्लु बिहिल उक़द व तनफ़रिजु बिहिल कुरब व तुग़्ज़ा बिही हवाइज व तुनालु बिहिर रग़ाइब व हुस्नुल ख़वातिम ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم وببديع بسم الله الرحمن الرحيم وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم وبجلالة بسم الله الرحمن الرحيم وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم وبسيف قهر بسم الله الرحمن الرحيم وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم وبعزة بسم الله الرحمن الرحيم وبقوة بسم الله الرحمن الرحيم وبحكمة بسم الله الرحمن الرحيم وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم وبكرامة بسم الله الرحمن الرحيم وبجود بسم الله الرحمن الرحيم وبودة بسم الله الرحمن الرحيم وبثناء بسم الله الرحمن الرحيم وببهاء بسم الله الرحمن الرحيم وبلطف بسم الله الرحمن الرحيم وبحنان بسم الله الرحمن الرحيم وبقدسية بسم الله الرحمن الرحيم وبقيومية بسم الله الرحمن الرحيم وبإحاطة بسم الله الرحمن الرحيم وبصورة بسم الله الرحمن الرحيم وبباطن بسم الله الرحمن الرحيم وبظاهر بسم الله الرحمن الرحيم. ارفع ذكري وأعلي قدري واشرح صدري ويسر لي أمري واجبر كسري. وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الحنان والمنان بديع السماوات والأرض ذي الجلال والإكرام الحي والقيوم الوهاب الغفار السميع العليم الأحد الصمد القريب المعطي المانع السميع البصير الودود العليم العلي العظيم اللطيف المحيي المميت الظاهر الباطن الحق هو الله الحميد القهار الحي القيوم لا إله إلا الله مالك الملك ذو الجلال والإكرام. الله لا إله إلا هو الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وهو السميع العليم. حسبنا الله ونعم الوكيل. هو الله الذي لا إله إلا هو رب العرش العظيم. يا الله ربنا أنت سميع الدعاء وخير الوارثين وارحم الراحمين. ارحمنا وتقبل دعاءنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا لطيف يا سميع الدعاء يا سريع يا كريم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا رب أنت حسبي ونعم الوكيل. يا كاف يا عين صاد يا حميم عين صاد عين سين قاف ألف لام ميم ألف لام ميم صاد ألف لام را ألف لام ميم را طاسين ميم طاسين ياسين صاد حاميم قاف نون. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. سلام قولا من رب رحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا قديم يا دائم يا ودود يا ودود يا وتر يا ذا الجلال والإكرام. يا حليم يا عليم يا علي يا عظيم. يا الله يا الله يا الله تقبلنا وهب لنا العافية الظاهرة والباطنة في الدنيا والآخرة. اللهم رب الأرواح الفانية والأجساد البالية أسألك بطاعة الأرواح الراجعة إلى أجسادها الممتلئة الملتئمة بعروقها وبطاعة القبور المشققة عن أهلها ودعوتك الصادقة فيهم وأخذك الحق منهم وقيام الخلق كلهم من مخافتك وشدة سلطانك ينتظرون قضاءك ويخافون عذابك. أسألك أن تجعل النور في بصري والإخلاص في عملي والشكر في قلبي وذكرك في لساني بالليل والنهار ما أبقيتني يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك يا عالم الأمور الخفية يا من السماء بقدرته مبنية يا من الأرض بقدرته مدحية يا من الشمس مع القمر بنور جلاله مشرقة مضية ويا مقبلا على كل نفس زكية ويا مسكن رعب الخائفين وأهل البلية ويا من حوائج الخلق عنده مقضية ويا من نجى يوسف عليه السلام من العبودية ويا من ليس له بواب ينادى ولا صاحب يرشى ولا وزير يؤتى ولا غيره رب يدعى ولا يزداد على الحوائج إلا كرما وجودا. صل على محمد وآله وأعطني سؤلي إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد. يا مبدئ يا معيد يا فعالا لما يريد. أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك وأسألك بقدرتك التي قدرت بها على خلقك وبرحمتك التي وسعت كل شيء لا إله إلا أنت. يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني. اللهم إنك حي لا تموت وخالق لا تغلب وبصير لا ترتاب ومجيب لا تسأم وجبار لا تظلم وعظيم لا ترام وعالم لا تعلم وقوي لا تضعف وعدل لا تحف وحكيم لا تجور ومنيع لا تقهر ومعروف لا تنكر ووكيل لا تخالف وغالب لا تغلب وولي لا تسأم وفرد لا تستشير ووهاب لا تمل وسريع لا تذهل وجواد لا تبخل وعزيز لا تذل وحافظ لا تغفل وقيوم لا تنام ودائم لا تفنى
وباق لا تبلى وواحد لا تشبه وغني لا تنازع. يا كريم يا كريم يا كريم الجواد المكرم يا قدير المجيب المتعالي يا سلام المؤمن المهيمن العزيز الوهاب الجبار يا قادر المقتدر يا عزيز المعز المتعزز سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك يا من تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا الدهور، يعلم مشاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما يظلم عليه الليل ويشرق عليه النهار، ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا حبل إلا ويعلم ما في وعره وسهله ولا بحر إلا ويعلم ما في قعره وساحله. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير العمل خيره وخير أيام يوم ألقاك فيه إنك على كل شيء قدير. اللهم من عاداني فعاده ومن كادني فكده ومن بغى علي بهلكة فأهلكه ومن أرادني بسوء فخذه واطفئ عني نار من أشب لي ناره واكفني من أدخل علي همه وأدخلني في درعك الحصين واسترني بسترك الواقي يا من كفاني كل شيء. اكفني ما أهمني من أمر الدنيا والآخرة وصدق قولي وفعلي بالتحقيق. يا شفيق يا رفيق فرج عني كل ضيق ولا تحملني ما لا أطيق. أنت إلهي الحق الحقيق يا مشرق البرهان يا قوي الأركان يا من رحمته في كل مكان وفي هذا المكان لا يخلو منه مكان. احرسني بعينك التي لا تنام واكنفني بركنك الذي لا يرام. إنه قد تيقن قلبي أن لا إله إلا أنت وإني لا أهلك وأنت معي. يا رجائي فارحمني بقدرتك علي يا عظيم يرجى لكل عظيم يا عليم يا حليم أنت بحاجتي عليم وعلى خلاصي قدير وهو عليك يسير. فامن علي بقضائها يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا أسرع الحاسبين يا رب العالمين. ارحمني وارحم جميع المذنبين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم إنك على كل شيء قدير. اللهم استجب لنا كما استجبت لهم برحمتك وعجل علينا بفرج من عندك بجودك وكرمك وارتفاعك في علو سمائك يا أرحم الراحمين إنك على ما تشاء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربي أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي وامكر لي ولا تمكر علي ويسر لي هدايا وانصرني على من بغى علي. ربي اجعلني لك ذكارا لك شاكرا. رب اجعلني لك ذاكرا لك شاكرا لك
لك مجيبا لك منيبا. رب تقبل توبتي واغسل حوبتي واجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة قلبي. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.